عاوز تعلي قدرتك على استيعاب وحل الضغوط اللي انت بتمر فيها، احسن حل انا لقيته المثلث السحري. المثلث ده قدامك يوميا وكل يوم ومهم جدا جدا وانت مش شايفه خالص. المثلث ده يا سيدي هو النوم والتغذيه والرياضه. لو انت مش بتنام كويس بيبقى مستوى تركيزك زي مدمنين المخدرات بالظبط او السكرانين، وان لو انت من الناس اللي بتسهر بيبقى اتخاذ قراراتك دايما مش صح. تاني حاجه بقى اكلك، التغذيه بتاعتك. مش شرط انك تخس، المهم انك تاكل صح. مش تصحى الصبح تشرب شاي وفي 5 معالق سكر، والناس بقى اللي بتشرب قهوه على معده فاضيه الصبح هتخلي ضربات قلبك بتزيد جدا وباقي اليوم هتبقى عصبي. او تاكل اكل من بره زي الجانك فود هيعمل لك انتفاخ ويبتدي يسبب لك اكتئاب. تالت حاجه بقى الرياضه، هي المسكنات الطبيعيه المجانيه اللي بتشيل لك الم المفاصل، تشيل لك وجع العضلات. لو جيت تبص بالذات على الستات ان اغلب اسباب الاكتئاب عندهم هو هرمون السيروتونين، والرياضه بقى هنا هي اقوى علاج بيرفع هرمون السيروتونين، عشان الرياضه دي السحر اللي مفيش حاجه بتغلبها. اكتب لي في الكومنتات تحت كلمه سعاده عشان ابعت لك مجموعه التمارين اللي بترفع لك مستوى هرمون السيروتونين،